الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. مساء الخير اختي. النور. يا ولد عمي راه بدا كي داير كاع ملي صبت هاد النوره كي داير كاع يا اختي. راني مقابله غير تلحفتي كاع كيما هاكا مقابله غير كيسموه شوفاج. توفيق راه صار لكم ابني عمي، ولد عمي كي راه صار لهم هادو les déserts كي صار لهم. ها كي راه صار لكم ça va شوية؟ ça va الحمد لله. شتي لغاية ربي يرحمنا من البارح وهي تصب. الحمد لله. ما شاء الله. رحمه من عند الله. رحمه من عند الاله. يدومها يا ربي. امين يا رب العالمين. هذا الطقس كنا مشتاقينه، كنا نحلموا به. oui. انا نبغي يكون نصيب كاع العام شتا. جينا غير شهير ولا تاع صيف. لا الصيف تاعنا واعر حنا. نبحروا surtout الصيف تاع بالعباس يا خويا يا خويا ما تخرجش 8 تاع الليل. حنا نبغوا نقيلوا راك فاهم. نقيلوا ما يكملش. حنا نطلعوا شوية قدام عند هذاك نشرب من عند هذاك. اش غادي دير نحشى اليوم اختي؟ توفيق غادي نروحوا من بعد نجوا ندو الفيزا تاعنا من عند خي. او لا لا غادي نشروها عند هذاك اللي صحيح. روح ندو الفيزا تاعنا هنا عند اسماعيل ندو الفيزا تاعنا هنا. ما عنده saison اسماعيل على بالك. لا عنده saison. شنو ما عنده saison؟ يبغي chocolat saison. يبغي saison. تبغي saison توفيق؟ شنو بدينا نحشى اختي؟ نديرو سباغيتي. سباغيتوس؟ سباغيتوس مليحة. الصباح ضربت léger واليوم في الليل غادي نضرب léger. ويا كي غايا ربي. زعما لا زعما خاصكم شو مصلحة؟ ادخل هذيك كاشينا الفيزا تاعنا هناك. ادخل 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 ادخل. السلام عليكم. عاونك. اي غاية لاباس. جينا ندو الفيزا تاعنا خويا هنا كاشينا sinon من هيا قول له. ما كاينش saison. saison شوكولاط هذا؟ هي طيب مادلين. اعطي. زيد. زيد. 12000. قول والله هاك خلصها. هاك خلصها. خلصها انت. هي خلصها. صحيح تقول لها صحيح. هي جيب لي الصرف. الصرف تضرب الصرف. صرف. سمحت لها في الصرف؟ صرف. صحيح. هي لا عاونك. هي الله يحفظك. عطاها لك naviguer من عندي وتعطي تقلع مني انا تزيد فمك يا. رد لي الصرف تاعي شوف. شو؟ نطلعو كون وين نلقى داك الشامبينيون هذاك الشباب هذاك. بغا يدير لنا سباغيتوس بال champignons. شامبينيون تاع crème fraîche. crème fraîche. يجي شباب. ياك. fromage râpé يجي شباب بزاف. قولي لي دير بيشاميل ولا دير الشامبينيون يجي شباب بال la crème fraîche وكاع. دوك نوريكم كيفاش نديرو ساهل. OK. وكاينه فلفله سلطة فلفله يا خويا يا خويا. خلي لها هذيك تاعها هذيك الكحوليه تاعها. نبغي داك يقعد فيها هذاك الجلاخ تاعها شوية. والله تجي شابه تجي كيما هذاك اللي يبيع le roi du لوبيا. على بالك والله مخلي لها exprès مخلي لها هذاك تاعها. على بالك كي تلقيها ما تلقاهاش كاع في الماء. علاه؟ اسمع. بصح؟ والله. اسمع les options. كاين des fois اللي تمديها باش نلقاها تدخلها في الماء تجيها ساهله c'est bon تجيك ساهله. بصح تروح لها البنه. vaut mieux تنقيها دير شوية ما بصح ما نعمروهاش ما غير في يدك شوية ما ونقيها. واه. دوك رانا نديروها في الكوشة راه غير تجي دير هكا الشلفه طير. ماكش تبغوا تعايروا رواحكم دروك كاع. الغالب ولد عمي كاع النهار وانت تجري ما تنساش. oui oui. كي توقف عند ال potager تاع كيكو دي بالك. والله. الناس كاع راح تشكيها معاك. خوف. كي تكون قاعد. واه. ما عندك والو. تجيك ساهله طيب زعما ماشي ساهله ساهله بصح زعما quand même صعبة. واه. كي تكون كاع النهار وانت خدام. احسن العون احسن bien sûr. حوس غير ساهله. واش؟ الله يحسن العون كل وحده في بلاصتها وراها. انا نجاهدك. واش باغي نديرو؟ على وليداتنا. وتفكرت les DZ، واحد خويا تاني كسلم على كارد، ما شفتش خويا ال message تاعك، ال commentaire. des fois les vidéos كيكونوا فايتين ولا ما نشوفش. des fois عباك même في اليوتيوب des fois كاين واحد les commentaires ما يخرجوش، مش عارف علاه والله العظيم. واه حتى من بعد نديرها لكم، كي شغل كي ندير لكم capture d'écran، ندير لكم فيديو تشوفوا كيفاش des fois هاد les commentaires ما يطلعوليش. bon c'est pas grave. كاينه اختنا تاعنا ام اشرف قالت لك اميره ادعوا لولدي راه غادي للعسكر ان شاء الله. العسكر مليح العسكر اختي، ان شاء الله يروح بخير ويجي بخير ان شاء الله. ايوا العسكر souvenir ماشي avenir. ان شاء الله يروح بخير ويجي بخير ان شاء الله، يرده راجل العسكر مليح العسكر. لا ان شاء الله يروح بخير ويجي بخير، ايامات ان شاء الله ايامات يجوا ساهلين ماهلين و période فايته ان شاء الله يا ربي. انت تاني خاصك انت تاني ديري courage اختي، ها بالسيف هادو هما الرجال بنتي. إيش قلت لكم على les ما تزعفوش مني على les commentaires. انا كيما دروك جيت هذا وخرجت صليت المغرب وجريت ودوشت تما راك فاهم في وقت ضيق راه ندير لكم في فيديو. انا طعمويت نرد في les commentaires كي نتعشى وندير فيها tisane ونحط التغزغيز عند راسي، ايا تما نقعد اكد لي على تغزغيز البارح القرقاع الناير كل يوم عندي الناير معاينك. سمعتوا les DZ؟ ما تزعفوش مني، انا نرد عليكم كاع les commentaires خوتي وخواتاتي هاكا، ما تقلقوش مني وصاي. انا كي نريح في الليل كاع مع خاطر des fois نبعد زوج ثلاثة تاع les vidéos ربعه، donc عرفي ربعه تاع les vidéos، des fois فيديو فيها 15 تاع commentaire، وحده فيها 30، وحده على بالك تلقى 40 commentaire. الله يبارك زعما ما شاء الله يعطيكم الصحة راكم تحطوا لي les commentaires، c'est un plaisir. بصح اللي قلاه وقت باش ترد شاور رد على tout le monde. تينيستي بلحتها لي توفيق، حفظت لي على تينيستي صاحبي. سمعتوا les DZ؟ ما تقلقوش مني كي ما نريبونديش تمتم ولا ما نشوفش كيما خويا قاعد ما شفتش commentaire تاعه، c'est pas j'ai pas fait exprès زعما ماشي des fois ça m'arrive. من توفيق راه شباب، توفيق لقى يجي غير من باري توفيق، لقى يجي غير من باري، الشوكولاط يجي غير من واه غير من باري والشوكولاط ومن كندا. هادي غادي ندخلوا هنا في هاد ال supérette هنا، عندهم واحد الفرامج في ال supérette هنا. انا زعما دروك ما غاديش نشري خاطر ça y est déjà امبارح فرماج خاطر راني معاه، نمشي معاه يحول يا ولد عمي يحول فرامج. لا ماشي يخسر من بعد، ما ضياعه ماشي مليحة. لا ما طيحي والو، كي تكوني معايا طيحي علاش بصح خافك لا تزلقي طيحي وما تجبريش، ها ال problème. المهم les DZ غادي كي نوصلوا tout على كاين. المهم كي غادي نقضوا صوالحنا هنا في ال supérette، كي نقضوا صوالحنا غادي نشوفوا شوية تاع champignons، شوية من هنا شوية من هنا شوية من هنا نقص. كي ندخلوا للدار نسيو نقصر معاكم شوية تاع سباغيتوس. OK les DZ، ايا tout à l'heure. هاي ال supérette تاع البارح اللي شريت عليهم هنا تاع شكا كيسمو.